أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون। एक मर्तबा मुकम्मल सबक वर्ड्स पे वर्ड्स पढ़ लेते हैं। या अय्युहन्नास उअबुदू, या अय्युहन्नास उअबुदू रब्बकुमुल्लज़ी, मीम को लाम के साथ मिलाएंगे। रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम, पहला कौफ जो है इसको मोटा पढ़ेंगे, दूसरा काफ बरीक है, इसको बरीक पढ़ना है। खलक़कुम वल्लज़ीन मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। या अय्युहन्नास उअबुदू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीन मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم
فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون। एक मर्तबा मुकम्मल इसको पढ़ लेते हैं। या अय्युहन्नास उअ्बुदू ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون صدق الله العظيم।